السلام عليكم متابعين الغوالي، شلونكم؟ شخباركم؟ بخير. طبعا اليوم ما شاء الله اجواء هواء قوي عندنا بالبصرة، وفتحنا الحمام ما شاء الله هسه بده جاي ينزل الحمام صاير. الهواء شوي همي ليقهن، صار قاعدات في شهر الخامس. وذاك شوفوا هسه شباب، ذاك الفحل احنا نسميه هنا بالبصرة يسمونه ماشي. هاي الاسامة هاي كل محافظة ولا اسامة بال هذا الفحل باعوا له شباب. ذاك هذا اللوات يسمونه بصراوي. انا عندي ذن بصاروه لواتات تحت مراتب الهواء ما تونس عليه. ذاك باع لقيته حاط وي الحمام، بس هو بيه حجل. هاي شوي حجل ازرق. ان شاء الله اللزمه ونخابر على راعيه. والله شباب ذاك يوم لزمت لي فحل ما شاء الله، فحل اسود. اي هذا شباب شوفوه، شوفونه ما ادري ما تشوفونه، هذا الفحل باله هذا بيه حجلين. خابرت راعيه شو قال له اجيك لحتى السماء. حلال عالم ذمه ما يسوى ريش. والله نتمنى يعني كل اخوتنا الجناية هاي طير بيه حجل خابر راعيه ما يسوى، يعني جيد سعره ما تتحمل اثم علي، والله العظيم ما يسوى ريش هذا. طبعا شباب ان شاء الله هاي شوف هاي مكان الخانات، هذا هاي هنا راح تصير ابراج. اي والله راح تصير تقريبا 4 هنا ابراج. هاي الصفحة هاي راح اخليه للوت، خانتين للوت، برجين وبرجين للحمام عند عراقي والله القديمات. وجبت هم حمام رس ابو سجاد. اي والله هم جبت لي زوجية 3 ازواج العفو. وعندها هذا شباب الحمام العراقي القديم هذا ما شاء الله شباب، هذا يطير يعني اكثر ايامه يبات. هذا شباب طبقته على بوتيره، على طيره بوتيره لقيته زاوج عندي. بس شباب ما شاء الله طلع له حمام كلش حلو. ابنه بالريشه الثالثة بيت عنده والله، طار له 4 مطيارات 5 والنوب راح بعد ما اعرف ضربه صقر الكماش. هاي الطريق هسه اراويكم بناته شباب، بنات هذا الاحمر. شوفوا شباب هاي الطيرة، هاي بنت الاحمر هو الفحل على البوتيرة ما شاء الله. هاي الطيرة بعدها هاي بنت بعد وينه. هاي الطيرة هاي بنت خوش طيرة. انا عندي 4 وبعد هذا بعله، هذا ابنه الصغير يعني ما شاء الله. لاك شوف العين مالته، هذا ابنه. هاي شوفوا هذا بعله. اذا مخاليف وياهن النتايج. والله شفته شو قلت له عوفه زاوجها. طلعت من عنده، بس ما شاء الله والله طير. وهسه ذني بنات قاعدات، هسه راح نطيرهن ان شاء الله. بدي نطير ان شاء الله، الامور طيبة شباب. للونسه والله ونسه حلوه، ولا هو مشكلة المجال ماكو شباب. بالمناسبة يعني هسه احنا بالبصرة كان حمام بس لوت، اكثر شي لوت، والواحد يعني واللي يطيرون زواجل هيك. هسه ما شاء الله صارت عندنا يعني هذا اللي يطير الارافل، اللي يطيرون الخوب جماعة الحمر. صرنا شلون بغداد. هسه اذا تشوفون ذيك الجوقة باعلها، هذا اللي يبني شوفوا باع قد هذا اني بس حمر، بس حمر هذا يطير. هسه اليوم هذا الشتاء شفته تفاجأت، جايب غربة مش شنو. كله حمر وما شاء الله. شباب فدوة لا تنسون تعليق، لايك، الله الله بيكم والله. ان شاء الله قناتكم، واحنا نحب ما تقول صور شنو شي حلو، شنو حديث بالهواية، معلومة ندسها بالهذا، ننشرها بالقناة. هذا ما شاء الله هذا الهواء، الهواء حلو رهيب هذا الهواء والله. صدق الحمام ما يبند، بس يعني شوية يتليق، كان حمام قاعد. شباب اكو طريقة يعني اذا حمامكم قاعد فترة وتردون تطيرونه، بعد تعرف شلون هسه بشر مثل ملاعب طوبة مراكز صار له فترة من يركض يشنج، هذا الطير هم كذلك. هاي استعمل بيت ويل، هاي الحبوب البيت ويل، خلي لي glass ماي، خلي لي بيه حباية بيت ويل، حبايتين، وانطي كل طير 5 سيسي. هذا راح ما شاء الله راح ينطي قوة وينطي كل شيء. الفحل يمكن طار، لا والله ذاك موجود. هذا هنا هم مسافة عليه يطير هم تور ذنيش العراقيات. شباب شوف هذا الفحل، هذا ما شاء الله، هذا الأم أماية تيدي ضربته على حمامنا العراق الفيروز قديم. هذا شوفه، هذا طيرته بشهر 10، طيرته الساعة 6:00 والله العظيم. نزل عندي الساعة 10:45، أو هذا أخوه، يعني هذاك أخوه. لنا طلعت منهن 4، ولا تشلب طيرة وفحل. قال له ريت انطيتهن له، رغم ان قوياتي انطيتهن له والله. وظل ذن الزوج الفحل هسه طباع له ما شاء الله، يعني طباع له اشكال جولد اللي مامدين العين فتشي. هسه هذا يكون شوي يشوفون تصوير الفحل. هذا اخوه، هذا اخوه. هذا اخوه باع العين، عين جام. ما شاء الله الحمام ذنيج بين النزل، شوفوهن ما شوفوهن. هاي البوتيرات ما شاء الله عليهن، البوتيرات شباب طيبات والله، خوش حمام خوش يطير. قلت لك الحمام يعني ما مثله، هاي يمكن ثالث مطيار قبل ايش قد يعني طيرت والنوب طيرت، نوب قعدت يمكن 5 ايام 6، نوب طيرت، وهسه صار لنا 5 ايام تقريبا من طايرات، واليوم طارت. لا بس بعد راح اقعد لهن والله يوميا، يعني اريد اليقهن شويه قاعدهن، نوب افتح النتايه، نوب اظل اطير بيهن بين يوم ويوم، بلكت الله اذا الدنيا شباب تشوفونها، بلكت الله يصير لنا مجال ونشترك كاس ابو حكيم شهر ثالث.